السلام عليكم خوتي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى ان شاء الله يا ربي تكون اموركم كلها بخير وعلى خير. وشكم مبروكه، رمضان كريم، اللهم تقبل منا ومنكم يا ربي صالح الاعمال. والحمد لله والشكر يا ربي اللي بلغنا الحمد لله هذا الشهر الفضيل. الله يكمل ما بقى على خير، اللهم يا ربي اتمه على خير وبخير يا حنين يا كريم. اللي مريض الله يشافيه، واللي مهموم الله يفاجئ عليه، واللي مكروب الله يفرج عليه، واللي مديون الله يقضي عليه. نتمنى يا ربي تكون اموركم كلها بخير وعلى خير. المرضى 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 اللهم تعالى يشافيكم ويعطيكم صحة جديدة يا حنين يا كريم. واللهم صل وسلم وبارك على حبيبي رسول الله وعلى اله وصحبه اجمعين. ان شاء الله يا ربي يدوز هذا رمضان بخير وعلى خير، وان شاء الله تكون الامور كلها بخير وعلى خير. انا اختكم رقيه بداتها بالحداقه، بداتها بالنشاط، حتى حاجة ما عادت كتغلبنا الحمد لله. الواحد غير ينظم الشغل ديالو ويعرف شنو غادي يدير، فكتكون الامور غادية الحمد لله بسلام. هذا المكون خطير. كنزيدو الحريره القرفه، انا كندير القرفه في الحريره كتجي رائعة رائعة بزاف. وشحال من وحده يقول لي مثلا البنه ديال السمن لا ماشي صحية ولا هادي، ولكن راه كتقضي الغرض كما تنقولوا. ايوا الحمد لله والشكر. هنا راه نط فيا شوية ديال الحماس كما كتعرفوا، حنا فرحانين الحمد لله بالدخول ديال هذا الشهر الفضيل. هنا راني رديت الحريره هي الاولى طيب، ورجعت نصب الكيكه. كندير حاجة بحاجة باش كنظم شغلي باش حتى حاجة ما تغلبني. انا راه درت هاد الكيكه غير جوج بيضات وغادي تشوفوا ان شاء الله كي غادي تجي ما شاء الله زوينة الحمد لله. نقضيو بداكشي اللي عندنا في الدار ماشي مشكل. بالنسبة للحريره كما شفتوا راني درت العدس، انا العدس كنفزكو حتى هو بحال الحمص وكنصفيه كنديرو في الميكا وكنديرو في ال congélateur، كتجيني الامور ساهله. وبالنسبة للبصله مطيشه، انا شحال من واحد كيدير مطيشه مثلا حتى كطيب عاد كيطحنها، انا لا كنطحنها نيت كلها نيت هكاك في مرة. كنطحن معاها القزبور حيت القزبور كنطحنو شوية، كنقردو شوية غليظ، ما كنبغيش يجي باين، فملي كنطحنو هكاك تيجي زوين في الحريره. صراحة الله ماشي كنشكر لكم حريرتي، المهم حريره محرحره كما تنقولوا. ايوا المهم هنايا دزت الكيكه نصاوبها. دابا هنايا راني هاد الباكيه اول مرة كنشريها، كنتفاجئ بانها فيها 3 ديال الساشيات ومازال ما عرفتش اخوتي العبار ديالها. المهم هنا راه غادي ندير كما تنقولوا نخدم ديك القضية ديال عيني ميزاني. درت 3 ديال المعلقات ممسوحين بما يعادل زعما 3 ديال الخمارات، ايوا عليك مولانا. المهم هنايا انا راه كما شفتوا كندير كلشي في مولينيكس، كندير الحليب الزيت سنيده. درت غير 2 بيضات اخوتي، ما درت لا 3 ولا 4. البيض غالي داير 30 ريال. الحريره درت فيها غير بصله moyenne، درت فيها دوك الحبات ديال المطيشه. واش غادي نقول لكم، لا اله الا الله محمد رسول الله. الله يدير شي تاويل ديال الخير مع هذا الغلا، الله تعالى يدير شي تاويل ديال الخير ويرزق كل المسكين. راه المسكين اخوتي راه ما بقى له فين يعيش، وحق الله العظيم بالحلوف ما بقى له فين يعيش. راه لا حول ولا قوة الا بالله، كلشي غلا كلشي غلا كلشي غلا. البصله اخوتي 15 درهم، المطيشه 10 ديال الدراهم. فين غاديين فين؟ وهما اللي اساسيين ومهمين في هذا الشهر الفضيل. لا اله الا الله محمد رسول الله. هنا كنزيد واحد الجغيمه ديال الخل حتى الاخر. هانتوما كما شفتوا كندير العبار ديالي. المهم شوفوا تبارك الله كلشي كيعرف العبار ديالو في يديه، بحكم ان الواحد كيقضي الشغل دائما كيعرف العبار ديالو، ما عاديش يحتاج عاد نقلب على هادي ولا ندير هادي. المهم انا راه كندير ديك الكيكه ديال نص نص. هنا راه درت واحد 2 معلقات ديال الكاكاو مر، كنجيب 5 دراهم كنديرها، كنشري 5 دراهم ديال الكاكاو، كنجيب 5 دراهم ديال ال vermicelle الكوك. هنا الا ثقيلة العجينة كنزيد واحد الجغيمه ديال الحليب صافي، وكان باش كتخفف العجينة ما كتجيش ثقيلة. ها نتوما كما شفتوا كتخفيها غير بسميتو. كتحاولي تعاملي مع الامور ببساطة بلا ما تعقديها على راسك، راه كلشي ساهل كلشي ساهل اخوتي العزاز. خص غير المراة المغربية تكون ذكية تبارك الله عليها وتعرف تسير الامور ديالها كما تنقولوا. وحنا كنتعلموا من بعضياتنا وكنشاركوا معكم وكنبارطاجيو معكم الامور اللي زعما اي وحده كديرها في دارها. وكما تنقولوا كل وحده وشغلها وكل وحده وهمها وكل وحده وطيابها، ولكن اللي مهم هو اننا الحمد لله كنا نقيين وكنا كنعرفوا نديروا الشغل وكنا كنعرفوا نغسلوا الماعن وكنا كنعرفوا نصبنوا. المهم اش غادي نقول لكم، راه ما كيقتل غير الاجل. حتى حاجة ما كتقتل اخوتي، الاجل هو اللي كيقتل. الا وصلك الاجل ديالك راه ما يعطيه لك حتى شي واحد، لكل اجل كتاب. وما كون عرفنا ساعتنا اش غادي نقول لكم. الله يحملنا على خير والله يسامح علينا والله يدير شي تاويل ديال الخير مع هاد الدنيا هادي اخوتي العزاز. راه اش غادي نقول لكم، راه لا اله الا الله محمد رسول الله. واش غادي راه الا من رحم ربي، الا من رحم ربي، واللي عنده الحمد لله الايمان في قلبه ومقانع وشابع وكيقول اللهم لك الحمد، اللي عندي نقسمو مع خويا المسكين واللي عندي نفرقو مع خويا المسكين. فمن هذا المنبر تنبغي نقول للناس جنود الخفاء، الناس اللي كيعاونوا الناس في الخفاء وما كيبغيوش يبانوا، الله يجعلها لكم في ميزان حسناتكم. اللهم تعالى يثبت لكم الاجر، وان شاء الله يا ربي يعطينا حتى حنا مناش نعطيو، يعطينا مناش نعاونو حتى حنا خوتنا. الصراحة راه كتكون واحد الفرحة كبيرة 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 ملي كيجي عندك شي واحد وكيعاونك ولا المهم تيحس بيك كما تنقولوا. راه واحد الفرحة ماش غادي نقول لكم لا توصف، لا توصف اخوتي العزاز، اقسم لكم بالله لا توصف. واللهم لك الحمد، اللهم حبب خلقك فينا يا حي يا قيوم. انتم كتشوفوا اللي قضيت فيها كنغسلها، اللي قضيت فيها خوتي العزاز كنغسلها ونردها لبلاصتها باش ما يغلبنيش الشغل، باش ما نلقاش راسي ما عنديش فين نتحرك. المهم هانتوما كما شفتوا هذاك خيزو راه كنت سالقه بعدا البارح، كنت سلقته البارح، نقيته في سميتو في الليل وسلقته وزدت ليه السكر وال vanille وخليته. ودابا درت في داك مولينيكس الليمون، نيت الليمون هكاك حيدت لي غير العظام، وحامضه بقشوره حيدت لها غير العظام باش ما تمررش. ها نتوما شفتوا ملي صفيت هذاك الليمون والحامض درت ليه جوج طحنات، الطحنه الاولى وصفيتها والطحنه الثانية وصفيتها. وها نتوما شفتوا خيزو ملي طحنتو كيجي عاقد. المهم عينك ميزانك، انت كتحركي وانت كتشوفي الا كان عاقد كتخلطيه. تبارك الله راه كيخرج خير الله، بحال الناس اللي كثارين في الدار كيخرج تبارك الله خير الله، محسن من داك اللي كيديروا ليه حجر الليم ولا ما عرفتش شنو كيقولوا ليه. الصراحة ماشي صحي، هذا راه طبيعي 100% بدون اي اضافات. شوفوا زعما كنقول لكم الاشهار انا اختكم رقيه الحدقه. نتوما شوفوا تبارك الله شحال خرجت لي هاد الكمية، نتوما تشوفوا تبارك الله شحال خرجت ليها. نتوما انا عمرت هاد القريعه تبارك الله، اللهم اديم نعمه وحفظها من الزوال. وكيشرب الانسان واحد العصير اللي هو طبيعي الحمد لله والشكر. وهنايا هاني دزت نصاوب العجينة ديال البيتزا. صراحة هاد الطويسات كانوا promotion، عجانات، منها عجانه ومنها خمارة ومنها علبة زعما للاحتفاظ. ايوا راه العجانه ديالتي العجيبة الغريبة، شكون اللي عنده بحال هاد العجانه ديالي خليها لي في التعليق. هانتوما شوفوا تبارك الله دلكات ليا العجينة ديال المخمرات، غادي ندير واحد شوية ديال المخمرات معمرين والحمد لله والشكر. هانتوما كانوا هاد ال promotion فيها 3 د البانيوات، واحد كاين عند بنتي وانا جوج بقاو عندي. والله العظيم الا صراحة الله زوينين، خمارات نيت عجانات. وهنا هاني دزت حكيت واحد خيزو رقيق ودرت واحد الحشوه بسيطة باش نعمر واحد الخبيزات، اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال. وهانتوما كتشوفوا لافابو ديالي اللي قضيت فيها كنغسلها، اللي قضيت فيها كنغسلها، ما كنخلي حتى حاجة تغلبني. وهي الكيكه خرجت من الفران، شوفوا تبارك الله كي جات غير بجوج بيضات وكاس الحليب، ما فيها لا دانون لا كاع ما نصعب. انا داكشي اللي عندي في الدار حتى كون ما كانش عندي الحليب راه ما غنديروش، باش نجيكم الصراحة غندير غير الزيت وسنيده وكاس الماء ونبينا عليه السلام صافي، وكتجي رائعة وزوينه. وانا زوقتها من الفوق وصافي. واحد يبسط الامور ديالو ويدير بحال ديك البيتزا غادي نديرها بالطون، الطون واحد البصيله مشحره صافي. هادشي اللي كاين. ديك الحشوه راني زدت فيها شوية الزعتر، وهادشي اللي كاين اخوتي العزاز. ما تنساوش من الدعم ديالكم و les likes ديالكم وال partage، والى اللقاء في فيديو قادم بحول.